تخيل أن هناك وأدا للأنثى يحدث في عصرنا الحاضر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. توقفنا في اللقاء السابق أو في الحلقة السابقة عند إحسانه صلى الله عليه وسلم إلى السيدة فاطمة حينما كانت تأتي إليه فيقوم إليها ويقبل، يمسكها من يدها ويقبلها ويجلسها في مجلسه. في هذه الحلقة سنتحدث بالأخص عن البنات، يعني حق البنات في الإكرام والإحسان الذي أعطاه لها الإسلام والمولى جل وعلا، خصوصية البنات في الإكرام والاحترام والإحسان. طبعا يعني من المعلوم أن العرب في الجاهلية ومن قبل الجاهلية، يعني ليس العرب فقط، كانوا يترقبون الأولاد، وهم الأولاد هم سبب النصرة، وهم المنتظرين في الحياة وفي الحروب وكل شيء. والبنت يعني كما قال الله تعالى: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. يعني كان يعني كأن وجهه يسود من كثرة ما اغتم واغتاظ من ولادة امرأته للأنثى. ولكن جاء الإسلام ووضع المولى جل وعلا من العدل والرحمة والإحسان إلى البنات ما لم يسبق إليه قط، ورتب من الأجور العظيمة على رعاية البنات ورحمتهن والإحسان إليهن. والدليل على ذلك هو اختصاص يعني أحاديث النصوص الشريفة، الأحاديث النبوية كثيرة جدا في حق البنات، أكثر بكثير مما جاء في حق البنين أو في حق الأولاد. نرى من ذلك اقرأ قول النبي صلى الله عليه وسلم: من ابتلي من هذه البنات بشيء كن له سترا من النار. ابتلي أي اختبر، يعني هو يختبر الوالد أو ولي الأمر، هيختبر بهذه البنات لينظر ما سيفعل بهن، هل سيحسن إليهن أم سيسيء. وفي حديث آخر يقول صلى الله عليه وسلم: من كان له 3 بنات أو 3 أخوات أو ابنتان أو أختان فأحسن صحبتهن واتقى الله فيهن فله الجنة. هنا يعني نركز فقط على كلمة أو، على حرف أو. من كان له 3 بنات أو 3 أخوات، ثم أو ابنتان أو أختان فأحسن صحبتهن. أو هنا من حديث من قول النبي صلى الله عليه وسلم، وليس شكا من الراوي، ويقصد به النبي صلى الله عليه وسلم التنويع. يعني لو لك 3 بنات، لو لك 3 أخوات، لو لك ابنتان، لو لك أختان، هذا كله يدخل في دخولك للجنة. متى؟ بشرط إذا أحسنت صحبتهن واتقيت الله فيهن، 3 أو 2 بنات أو إخوات. وفي لفظ في رواية أخرى عن جابر رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم: يؤدبهن ويرحمهن ويكفلهن. وهناك أيضا حديث ابن مسعود رضي الله عنه: من كانت له ابنة فأدبها وأحسن أدبها وعلمها فأحسن تعليمها وأوسع عليها من نعمة الله التي أوسع عليه. إذن الابنة واحدة فقط أو 2 أو 3، إذا أحسن صحبتهن واتقى الله فيهن دخل الجنة. إحسان الصحبة يعني لا يخفى على العاقل أنه غير النفقة من المأكل والملبس والمشرب. المأكل اللي هي هذه جوانب حسية، المأكل والمشرب والملبس لا يطلق عليها إحسان الصحبة، وإنما هي نفقة. إذن ما هو إحسان الصحبة؟ الإحسان الذي يشير إليه أو الذي تشير إليه الأحاديث الشريفة يقصد به أمور 3: إحسان العلم، وإحسان التربية، وإحسان الصحبة.
طيب، أولا نبدأ بإحسان العلم. يقصد به تعليم الفتاة علما نافعا موجها لتغذية عقلها ولتهذيب النفس. وقبل هذا العلم ينبغي أولا تعليمها الدين، معرفة الله جل وعلا اللي هي أمور العقيدة بما يتناسب طبعا مع المرحلة العمرية التي هي فيها. ثم بعد ذلك الفروع، أقصد بها أحكام الطهارة وأحكام الصلاة وسائر العبادات، وبالإضافة إلى ذلك الاطلاع على الكتب العامة والمعارف الأخرى، لأن ذلك فضلا عن أنه يحببها في القراءة، يحبب الفتاة في القراءة، وكذلك يؤهلها لتحمل مسؤولية الاستخلاف في الأرض. الفتاة، البنت، الأنثى، المرأة لها عليها مسؤولية الاستخلاف في الأرض تماما مثلها مثل الرجل. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. لن يستطيع أحد أن يقي نفسه أو أهله من هذه النار إلا إذا تعلم حق ربه وحق الحياة. نأتي إلى إحسان التربية. هذه كانت إحسان العلم. ثانيا إحسان التربية يتمثل في التربية الإسلامية، وهي الأمل المنشود في تكوين جيل من المصلحين الذين يجعلون همهم الآخرة. التربية الصحيحة هي في الحقيقة هي التي ترقى بها الأمة الإسلامية. روي في الأثر: ما نحل والد ولده خير من أدب جم. فيعمل الوالدان على توجيه مشاعر الطفلة أو البنت نحو حب المولى جل وعلا والخوف منه، وكذلك حب النبي صلى الله عليه وسلم، فإن الحب يعمل على أو يؤدي بها إلى طاعة المولى جل وعلا، والخوف يؤدي بها إلى البعد عن المعاصي. وثانيا التركيز على القرآن الكريم وعلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن القرآن الكريم ليس في حفظه وترتيله فقط، وإنما وهو الأهم من الحفظ والترتيل. الحفظ والترتيل مهم، ولكن الأهم منه هو أن يهتم الوالدان بالتخلق الطفلة بأخلاق القرآن، بدءا من الصدق والأمانة والبر والشجاعة، وانتهاء أيضا بالعفاف والطهر والصلاح والاستقامة. ويغرس فيها الوالدين البعد عن الأخلاق البذيئة كالكذب والجبن وما إلى ذلك، كل ذلك جنبا إلى جنب مع التربية البدنية والاعتناء بالجسم وحيويته. وذلك أيضا مسؤولية الوالدين تجاه الطفلة كما هو مسؤوليتهما تجاه الطفل أو الولد والبنت. رقم 3 في الإحسان، إحسان الصحبة. ذكرنا إحسان التعليم وإحسان التربية ثم إحسان الصحبة، وإحسان الصحبة هو الأهم على الإطلاق، فبإحسان الصحبة يسهل تربيتها وتعليمها. يقصد بإحسان الصحبة رعاية البنت نفسيا من جهة العطف والحنان والحاجات القلبية، يعني الجلوس معها والحديث إليها والإنصات لحديثها والتبسم لها وتفقد أحوالها ومعالجة مشاكلها. ذلك يعمل على ملء العاطفة لديها، وفي الوقت نفسه يعمل على تضييق الفجوة وازدياد المحبة بينها وبين والديها. يقول صلى الله عليه وسلم: لا تكرهوا البنات فإنهن المؤنسات الغاليات. جميل جدا هذا الحديث، لا تكرهوا البنات فإنهن المؤنسات الغاليات، فالبنت هي ريحانة البيت وزهرته. وهناك حديث آخر يعني يحث أيضا ولي الطفلة على غاية الرقة والتلطف معها. يقول صلى الله عليه وسلم: من كانت له أنثى فلم يئدها ولم يهنها ولم يؤثر ولده عليها أدخله الله الجنة. هنا ولم يؤثر ولده عليها، لم يئدها ولم يهنها ولم يؤثر ولده عليها. ترى في عصرنا الحاضر وأدا معنويا، وهو ما كنت أقصده في مقدمة الحلقة، الوأد المعنوي، وهو أشد وطأة من الوأد الجاهلي في الواقع، يعني فلا تراعى مشاعرها، مشاعر الأنثى لا تراعى ويتم تجاهلها واحتقارها أو الانتقاص من قدرها وكرامتها، سواء بين الأم وابنتها فيما بينهم وبين بعض أو أمام الناس، يعني تنتقص من قدرها وينتقص من كرامتها، وقد تمنع من الذهاب إلى المدرسة وخلافه. فهذا هو الوأد المعنوي. يعني تخيل أن الابنة كالزهرة،
لو أن صديقا لك أهداك زهرة، فأنت إذا حافظت عليها ويعني بسقيها الماء وتنظيف التربة وما إلى ذلك ستنمو وتترعرع وتزدهر. أما إذا تركتها كذلك ليس لها إلا أن تذبل وتيبس ولا مستقبل لها. وكذلك الأنثى هي كالزهرة. هذه الأمور الثلاثة السابقة مسؤول عنها كلا الأبوين، ومن دونهما يقع عليهما إثم التقصير. يقول صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول. آخر نقطة في حق الإكرام الخاص بالبنات حق العدل والمساواة بين الأبناء. طبعا هو بين الأبناء، يقول صلى الله عليه وسلم: اعدلوا بين أولادكم، قالها ثلاثا في إشارة إلى خطر التمييز بينهم، ولكن التفضيل أو التمييز بسبب الجنس فهو طامة كبرى. ونعود أيضا إلى قوله صلى الله عليه وسلم: من كانت له أنثى فلم يئدها ولم يهنها ولم يؤثر ولده عليها أدخله الله الجنة. لم يفضله في المعاملة ولا في العطية ولا في التعليم. ومعنى ذلك أن من ميز بين ولده وابنته لم يدخله الله الجنة. عن الحسن قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم جالس إذ جاء صبي حتى انتهى إلى أبيه في ناحية القوم فمسح برأسه وأقعده على فخذه اليمنى فلبث ساعة، ثم جاءت ابنة له حتى انتهت إليه فمسح برأسها وأقعدها بالأرض. إلى هنا رغم أنه مسح برأسها يعني وفي ذلك إشارة إلى حنو الوالد عليها، ولكنه إلى الآن لم يعدل لأنه أقعدها في الأرض. فقال صلى الله عليه وسلم: فهل على فخذك الأخرى؟ فأقعدها على فخذي الأخرى. فقال صلى الله عليه وسلم: الآن، يعني الآن فقط عدلت. يقول صلى الله عليه وسلم: إن المقسطين عند الله على منابر من نور عن يمين الرحمن عز وجل. ونختتم بقول النبي صلى الله عليه وسلم في دعائه: سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.